واهلين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم حبيباتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. نبدا la vidéo تاعي بسم الله وبالصلاه والسلام على رسول الله، هكا نربحوا الاجر كاملين. خواتاتي غادي ندير معاكم ساندويتشات بخبز البانيني. شوفوا قد ما نشكر هذا الخبز قليل فيه، قد ما نشكر هاد الوصفة ولا هاد الساندويتش قليل فيه. شوفوا هنايا درت، نبداو direct في الوصفة. درت هنايا كاس تاع حليب دافي مع كاس تاع ما يكون دافي، مغرفه خمارة، مغرفه سكر، مع كاس تاع فرينه، ونضربهم مليح مليح ونخليهم. شوفوا انا هنايا صراحة خليتهم نص ساعة، خليتهم نص ساعة حتى لي يدير هذيك الرغوه، يضاعف الحجم تاعه ويولي كيما قوام تاع البغرير. هذه هي، خليته انا بلحت عليه بالبلاع، خليته نص ساعة وعاودت وليت للعجنه تاعي هكا باش نكمل باقي المكونات. شوفوا هاد البانيني تنجموا ديروه به ميني بانيني، انا درتهم كبار بصح تنجموا ديروا بهم des mini panini هكا كي يطيبوا كاع شغل طيبوهم à blanc. دوك تشوفوا كيفاش نطيبهم قبل ما تبريسوهم. انا صراحة خدمتهم غير في الطاجين، لا panineuse لا والو، بصح باذن الله قلت ان شاء الله يا ربي اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، نشري panineuse هكا باش نولي ندير فيها هكا صوالح لي نبريسيهم فيها. هذه هي. شوفوا هنايا بعد ما فاتت نص ساعة جيت وليت للعجنه تاعي، شفتوا القوام كيفاه ولا. درت هنايا مغرفه كبيرة تاع الخل، الخل كمحسن انا دائما نبغي نديره في المملحات تاعي دائما هكا، surtout هذا في الوصفة تاع الخبز ولا دائما نديره. المهم هنايا درت مغرفه كبيرة تاع خل مع مغرفه صغيرة تاع الملح، هذيك هي العبر تاع الملح، مغرفه صغيرة على حساب الماء والحليب اللي درته. خلطتهم تا هما مليح مليح. وهنايا جيت باش نشفهم بالفارينه. شوفوا هذا الخبز البانيني ما فيه لا زيت ولا بياض البيض ولا حبه بيض. شوفوا غادي مع التالية ندير فيه مغرفه تاع مارغرين، هذا ما كان ويجي خفيف خاوي، قلت لكم لا بيض ولا زيت، ناجح 100%. surtout اللي تكون مبتدئة وكاع تبعي هذه الطريقة غادي تنجحي فيه. شوفي كاين اللي يجيهم معجن من الداخل، كاين اللي يجيهم كشغل ناشف، كشغل تقول لك يقساح لي. تبعي هاد الوصفة اختي غادي يخرج لك ولا اروع. شو هنايا قعدت نضرب فيه هكا في يدي، بيدي عفوا، دخلي له الهواء، قعدي ضربي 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 كيما القوام تاع السفنج وكاع. هذه ولا عندكم ال pétrin، حد ما قالها لحد، بصح انا صراحة في العجين وكاع نبغي يديا في العجين. هذه هي، شغل ال pétrin مليحة ماشي مليحة، بصح شايله في العجين وكاع نبغي بيديا صراحة، زعما كلمة الحق تنقال. je préfère انايا زعما pétrin ولا كيما تكوني زعما هكا تاع حاجة تاع دليك بزاف، لا كان مسمن ولا رقاق ولا بصح صوالح هادو تاع فرينه وكاع غير بيدك ويجو خير بالك منها. هذه هي. المهم هنايا خلطتها مليح مليح وقعدت نشف فيها بالفارينه. المهم القوام تاع هذا les sandwichs، هذا الخبز تاع البانيني ما يجيش ناشف بزاف وما يجيش فاني يتلاصق بزاف في اليد. هذه هي، ماشي يتلاصق حتى ما تطيقيش تحكمي في العجينة، لا. هادوك تشوفوا الفيديو تفهموا خواتاتي. نقول لك حبيبتي لما كيش مشتركة في القناة تفضلي اشتركي في القناة وفعلي زر الجرس هكا بيصلك كل جديد. وانتي يا حبيبتي ما تنسينيش بهذاك ال j'aime وبارطاجي لي القناة مع صحاباتك في المواقع التواصل الاجتماعي هكا باش يشوفوها اكبر عدد من الاخوات. وهذا ما كان، نتوما عليكم بال partage وال j'aime، وانا عليا ان شاء الله باذن الرحمن بالوصفات. شوفوا هنايا بعد ما لميت العجنه تاعي، قلت لك تلموها شوية طرية، ماشي تتلاصق قد ما تتحكموا فيها، قد ما تتحكموش فيها عفوا. المهم لموها قد ما تتحكموا في العجنه تاعكم. هذه هي. درت انايا مغرفه تاع مارغرين. في الاولى قعدت غير في البسينه تاعي، قعدت ندخل في هذيك المارغرين، ومن بعد كي شفتها ما ولاش تتلاصق بزاف، اي حطيتها فوق ال potager تاعي ودلكتها دلكه ولا زوج، غير قد ما دخلت لها هذيك المارغرين. هذا ما كان. قلت لكم هذه لا بياض بيض ولا حبه بيض ولا زيت، غير بهاد المغرفه تاع المارغرين تكفي بالغرض ويجيكم خبز ولا اروع. خير ما تروحوا تشروهم من les supérettes وكاع، صراحة ما تنجموش تعرفوا كاع كيفاش دايرين فيهم. من احسن حاجة تاع الدار مقيه، تعرفي شا توكلي ولادك وعائلتك اهم شيء. شوفوا هذا الخبز البانيني قلت لك كي طيبوه à blanc. تخلو حتى يبرد، تنجمو ديرو هكا حبات هكا تقيسوهم في ال congélateur الى حين الاستعمال. تنهار اللي تبغي تخدمي بيهم تصيبيهم واجدين عليك، غير dégivrer هم ومن بعد تعمريهم وتبريسيهم كيما بغيتي. الحشو اللي بغيتيه اختي عمري به. كاين اللي يبغي يديره غير بالموتزاريلا ولا هكا gruyère ولا مع thon، حشو بارد وتبريسيهم. كيما انا لا خدمتهم بواحد الحشو بنين بواحد التتبيله ولا اروع. شوفوا هنايا بعد ما دخلتها كاع هذيك المارغرين خليتها تخمر نص ساعة زوجه، درت لها رديتها في الباسينه تاعي، بلعت عليها ببلع وخليتها نص ساعة حتى اللي تضاعف لي الحجم تاعها. شوفوا هنايا كيفاش تولي بسم الله ما شاء الله. تخدموا بيها البانيني تاعكم، قلت لكم ناجحة 100%. شوفوا هنا ريحت غاية، قلت لكم نص ساعة. جيت هنايا انا قطعتها على 8 تاع الحبات. نتوما ما بغيتوا الحبة تاع الخبز تاعكم تاع البانيني على حسب الكبر لكم باغينه. انايا بغيت درتها 8 حبات جاو كبار، تاكلوا تتشبعوا. هذه هي surtout لما كنتوش بزاف وكاع تقدكم، وإلا كنتو عائلة الله يبارك ضعفوا المقادير. هذه هي. شوفوا هنايا قلت لكم قسمتها هكا على النص ومن بعد درت 4 4. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. المهم نقول لك يا اختي ديري لي غير داك ال j'aime، نعاود نولي تاني نقول لك ديري لي j'aime. قناتي ما بغاش كاع تطلع، وقلت لكم normalement قناتي كراهي طالعه، راني حلتها في عامين مازال ما راكمش تتفرجوا. كاين اللي يتفرجك، كاين اللي يدير j'aime، كاين اللي ما يديرش، كاين اللي تتفرجك كاع وما ديرلكش كاع j'aime. مانيش عارفه علاه يا اختي. ال j'aime ما غادي لا تخلصي عليه لا ولا، ياك غير باطل يا اختي. حبسي كيما راكي هنايا وروحي ديري لي j'aime، ما كي خاسرة والو يا اختي، في ميزان حسناتك. هذا ما كان انا نقول لك في ميزان حسناتك. كيما تبغوا راني نزعق معكم، بغيتو ديروا بغيتو ما ديروش، هذا ما كان. دروك الراي رايكم، بصح شايله باش تشوفوها اكبر عدد من الاخوات هكا باش الناس تاني تشوفها. كيما انتي راكي تشوفي الفيديو، كاين واحدة اخرى تاني بالك مبتدئة ولا باغية تجي تشوف تاني تتعلم معنا باذن الله. هذه هي. شوفوا هنايا انا نكورهم كيما هاك، هنايا خليتهم ريحوا غير ديك قد لي كما دوك الحبات. بديت بالاولى رشيت ال plan de travail تاعي بالفارينه وحليتها هكا، تعطوها شغل للطول. دوك كي تشوفوا طريقه تفهموا، تعطوها شوية للطول، هيا من بعد تقعدوا تلووها هكا، ترولوها غير تما، تدركوا في الاولى هكا شغل تخرجوا لها الهواء، ومن بعد تلووها وتزيروا على الحبة. دوك كي تفهموا، كي تشوفوا عفوا الفيديو دوك تفهموا غاية. شوفوا هنايا بعد في هذه المرحلة دوك ما غاديش كاع نهضر، غادي نخليكم تشوفوا الطريقة ونعاود نولي معاكم. وهذه هي الطريقة، كيما نقولوا تقرصوهم كيما خبز الباغيت. هذه هي، تدركوا عليهم هكا، تهودوهم شوية بيديكم. المهم الحلة هذيك اللي تبلعوها تردوها من تحت هكا باش ما ينحلكمش الخبز تاعكم. تدركوا عليها هكا مليح مليح، ما تخافوش، غادي تخلوها تخمر وغادي تزيد في الكوشة، غادي تزيد تطلع وكاع غادي يجيكم خاوي من الداخل. ما تقوليش يجي معجن ولا ما غاديش يجيكم معجن، سيوه كيما هكا وردوا لي خبر. هذه هي. المهم الخبز هذا جاي، انا هنايا شوفوا خليته درت له papier cuisson، حاجة باينة بما surtout لي سني تاعهم يلصق، انا ما يلصقليش بصح شايله هكا درت له papier cuisson خير. غطيته خليتها خمرت مليح مليح تالي طلعت لي شوية، ومن بعد هنا شعلت عليها الكوشة. انا نصور لكم هنا كانت طايبه من التحت، طيبوها غير من تحت، تحمروها غير شوية من تحت ومن الفوق تقعد كيما راهي، تقعد بيضة. هذا هو البانيني نيشان، ما ديروا فوقها لا بيض، خاطر كاين اللي دير فوقها البيض تخليها تحمر زعما باش تجي هذاك اللون الذهبي وكاع، لا هذه هي الوصفة الاصلية. شوفوا هنا راهي حامية، راني نوري لكم فيها. طيبوها كيما هكا، مليق ما تكونش محروقة من التحت ومن الفوق تقعد بيضة. قلت لكم في هذه المرحلة تخلوهم يبردوا، تنجموا ديروهم في ال congélateur الى حين الاستعمال. هذه هي. شوفوا هنايا كان عندي صدر تاع دجاج، اللي يكون عندكم مصدر كبير هكا باش يقطع لكم. غسلته مليح بالملح والخل، وجيت هنا قطعته morceaux صغار، morceaux صغار هكا باش تعمروا بهم les sandwichs تاعكم. تبغوا dinde، تبغوا viande hachée، كيما بغيتو. انا بغيتهم بهذه الطريقة، يجي كي تاع المحلات وبالك خير من تاع المحلات. تاع المحلات ما تحسيش كاع شي يعمروا فيه باه يخلطوه، كي شغل يخدموا بنوعيه كاع التالية كاع في انواع تاع الاجبان، كاع ما يخدموش كاع بالصوالح شابين غير بالتحضيره. je préfère ندير حاجة في داري مقيه انا عشان نوكل ولادي. المرض راه بزاف وكاع هكا اللي خاف سلم. هذه هي. شوفوا هنايا قطعت الدجاج تاعي كاع كملته. جيت هنايا درت سنة كبيرة تاع توم. الا كانت عندكم سنة تاع توم صغيرة ديروا زوج، بصح انا كانت عندي سنة تاع توم كبيرة درت غير وحده، بزاف فيها خير وبركة، تعطي ديك البنه شابه تاعها. شوفوا هنايا السر باش يجيكم شباب، هاد نص كاس تاع اللبن. سيهولي بهذه الطريقة وردوا لي خبر. نص كاس تاع اللبن يا اختي يعطي واحد البنه. شوفوا تنجموا ديروا yaourt nature، بصح باللبن صراحة ولا اروع. درت هنايا التوابل، توابل الدجاج، كركم، سكنجبير، ملح، الحرور والفلفله حمراء. الفلفله حمراء باش تعطيني هذاك اللون شباب هذاك اللي نستحق ياته. دوك تشوفوه كيفاش من يطيب كيفاش يولي. هنايا درت عصره تاع ليم، تنجموا ديروا حتى نص حبه تاع ليم تعصروه. درت انا عصره تاع ليم، اكتفيت بهذاك اللبن يجي سوا سوا في الحموضة تاع اللي راني باغيتها. شوفوا هنايا خلطت مليح مليح هذاك اللبن مع التوابل وكاع واحد الريحة هنا يا اختي يا اختي يا اختي، surtout في هذا البرد وكاع وليداتنا هذا ما يبغوا. شوفوا هنايا المقله كنت محميتها مليح مليح، سمعوا الصوت هنا، سمعوا. هذه هي ليق المقله تاعكم تكونوا محمينها مليح مع داك الزيت باش هذاك الدجاج تاعكم يدي هذاك ال choc، هذاك ال choc يليق يديه في الاولى يجيكم كي تاع المطاعم ولا خير منه. شوفوا هنايا بعد ما طيبتها مليح مليح ونشفت لي هذيك la sauce وكاع اللي طلقها، داك الماء اللي طلقاه الدجاج وكاع، درت عليها هنايا انا الاولى هنا درت مغرف ومن بعد زدت مغرف واحدة اخرى، درت زوج مغارف كبار تاع جبن، جبن يكون حقيقي قلت لكم ماشي تحضيره، لخاطرش تحضيره كاع ماهيش صحية. شوفوا هنايا درت البطاطا تاعي قليتها وجيت هنايا يا اختي نحل لكم هذاك الخبز البانيني. شوفوا لي كيفاش يجي خاوي من الداخل، سيه قبل رمضان تستحقيه، قلت لك تنجموا ديروهم mini panini وكاع، خاطر كاين اللي في رمضان تبغيش تاكل كل يوم بوراك، خاطره دير mini panini، خاطره دير بوراك، خاطره معقودة كيما انا نبغي كيما هاك، نبغي خاطره مملحات، خاطره معقودة، خاطره بوراك، كل خاطره نوع لهم هكا باش ما يكرهوش. شوفوا هنايا بعد ما حليت هذاك الخبز تاعي كاع للثمانية حليتهم وجدتهم باش هكا نكملهم ليه ليه. هنايا جيت مسحت الخبز تاعي بشوية تاع فرماج من تحت هكا كقاعدة. انا صراحة الصوالح اللي فيهم فرماج نبغيهم بزاف، قلت لك حتى ولادي خرجوا كيما انا يموتوا على حاجة هكا تاع مملحات ولا les sandwichs وكاع يبغوهم بزاف، ياكلوا صوالح الاخرين وكاع، بصح شايله يفرحوا كي ندير لهم هاد الصوالح مع صغار وكاع مساكين ربي يخليهم لي. كيما نفرحش ولادي وعائلتي وكاع شنو نفرح؟ هيا قولي لي علاه راني واقفة، ياك راني واقفة على جالهم وعلى جال الزوج تاعي تاني ربي يخليه لي. خيمة تاني يقولك ماكش تشكريني ولا هذه هي. المهم شوية طياب شوية قصره مع حباباتي وكاع، تصيبوا وحده كيفي والله ما تصيبوا وحده كيما انا. قلشتكم بالوصفات معايا غير الطاقة الايجابية، الطاقة السلبية ممنوعة عندي، يسقط يا اختي من هذا المنبر. نقول لك اللي يشتكي لك خبطيه بسبعة، اللي يشتكي لك يا اختي حاوزيه. انا نمشي بهاد العقلية، ما نبغيش نشتكي للناس وما نبغيش اللي يشتكي لي. هذه نبغي دائما الطاقة الايجابية في داري، نخلق طاقة ايجابية في داري. نولوا الوصفة تاعنا خواتاتي ما ديروش عليها. المهم هنايا درت شوية تاع les frites، درت هذاك الدجاج، شوفوا هذاك الفرماج وكاع كي يذوب يعطي واحد البنه، surtout قلت لكم من يكون جبن حقيقي ماشي تحضيره. جيت هنايا درت fromage râpé، انا نخدم بالشيدار بزاف، نتوما الا كان بغيتو ديروا gruyère، بغيتو ديروا موتزاريلا ديك اللي تكسل، بغيتو غودا كيما بغيتو، الكو هنا يبقى عندكم. انا نخدم بزاف في المملحات وكاع نبغي نخدم بالشيدار. وهذا ما كان. هنايا شوفوا قلت لكم la panineuse لا والو، حميت الطاجين يا درا ال panineuse تاعي شفتو كي دايرة يا درا. كاين اللي عندها panineuse وماشي مفرحة عمرها كيما هاك. لا panineuse لا والو، المهم سموني ناكل خطره تاكوز، خطره شاورما، خطره هذا les sandwichs، خطره كباب، كل خطره نبغي نفرح روحي. باذن الله قدام رمضان ان شاء الله نشري وحده هكا نزيد ندير لكم فيها وصفات ان شاء الله ساهلين. المهم كانت هذه هي الوصفة تاعي تاع نهار اليوم، جات ولا اروع، دايرة كي الخير، تاكلوا وترحموا، سيوها كيما هكا وردوا لي خبر. عرضي روحك يا اختي، اللي تبغيها ديريها، ما تخلي حتى حاجة في خاطرك، مشي بهاد العقلية حبيبتي تنجحي. شوفوا هنايا قطعت لكم morceau هكا باش تشوفوا كيفاش تجي تدفق بهذيك la sauce تاع الفرماج وتاع، تجي تدفق يا اختي، بنينه بنينه. شهيتكم في تمار الجنة، ولا ريت تتوحم نعاود نقولها لك، سمحي لي حبيبتي، ريت تتوحم تسمح لي اختي. هذه هي، شوفوا ان شاء الله تكون نالت اعجابكم هذه الوصفة، وما تنسونيش بهداك ال j'aime، وخلوا لي رايكم في التعليقات. دمتم اوفياء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والى الملتقى ان شاء الله، مع السلامة.